ما اقدر الا رقم ذيك البنية. شو رقمه سجاد؟ باع هاي شعر الاحمر. باع هاي ام العدسات. سجاد عاد احنا عندنا حالات مكيفين بالبيت. بس والله صاحبتي كانها اخويا من اطلع وياها. يا اخوي ما اقدر الا رقم هاي. سجاد ما اقدر اكل لان انا الزحف احس بس يوجع بي، مو وجع قلب، وجع رجلي، لا انا الليل وحالي مثل الناس، لان مقهور ما رقم ودي شو دخل ايش فيه؟ لا ما اقدر اكل لو مو تضربنا راجدي، اجري كتت تضربنا راجدي، ما اكل خليني اكل. ليش قاعد تاكلي؟ لكم انتم ليش اغبياء؟ الشغلة ما يحتاج لها اي شيء. ليش تباعون عن النسوان وكاتلين روحتكم يا زواحف؟ سوي نفسك انت بنيه ووكل صديقك، النوم صديقك يسوي نفسه بنيه ويوكلك، وسكتوا قبر لفكم. والله صحيح. يلا حط لك كاتشب مايونيز. كاتشب مايونيز. غمض عينك. حبيبي الف عافية يا روح. امجاد شلونك؟ شو اخبارك؟ شو اخبارك؟ شنو ايش بيك؟ شنو؟ كنا فوق. سجاد شلونك؟ شو اخبارك؟ والله زعيم كثير تبعنا. صار نسوان احنا من الزحف، لكن ليش جماعتك كلهم زواحف؟ لا حول الله، لك نسوان علاوي. وين سجاد هذا؟ ايش بيك؟ من ضربك علاوي؟ ايش بيك؟ فوق. شكو شنو فوق؟ وقت امجد جبت خير ايش بيك؟ كل واحد قاعد يا حبيبتي، بس انا قاعد لوحدي وسجاد ما ياكلني فنجر. لك معود انا نفس الشيء، صار لي ساعة انا قاعد وحتى الموبايل خلاص شحن والله. يعني تاكل يا فنجر ايش اسوي له؟ تعقد مداخله. يا غبي يا زاحف، انت وين ما تروح ويم اي شخص توقف يصير انقص منك؟ يعني شفت ولد وبنية تباوسوا، ليش ضايج؟ نفس الحالة طبقها، خلي صديقك يسوي نفسه بنية وبوسه، وصديقك يسويك بنية ويبوسك، وانت مكيف لي على دعاء امك. شوف امك وين وصلتك بدعائها، خلي صديقك يبوسك. مداك. امجد هاي السالفة تدري ايش فادتني؟ قبل شهر حلمت انا عاد قلت لها يمه انا يم القمر. تعرف كنت حلمان يم صديقي سجاد، هذا الوجه كنا تلعب طاقة بالله يتحرر. والله العظيم كان تلعب طاقة بالله يتحرر، كنا سجاد. الحمد لله والشكر تحررنا وخلصنا من الدورة عزول المدري شلون التحشيشيه. الله يدعشنا ان شاء الله. عم يلا شو تسوي؟ هسه مثل ما قال الرجال هذا صوتك حلو، انت تبوسني لو انا بوسني؟ انا بوسني لو تبوسني. حقير؟ تحرش بيه قدام الناس؟ نوب بالمول؟ قد ما يستحي. انت بوسني. لا ما بوسني. لا ما بوسني. لا انت بوسني. زين هاي العضلات كلها تاخذ ضربني ايش بيه؟ يلا.